اهلا وسهلا قبل لا تشاهدون الفيديو، ان like الفيديو واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس على مود يوصلكم جديد الاخبار العاجلة والمهمه، كل قرار وكل خبر يوصلكم اول باول. وهذا حسابي الانستغرام، تابعونا عليه. طبعا شلون متعودين نقل لكم اخر الاخبار نوضحها لكم. وزير التربية الأستاذ علي حميد الدليمي يصادق على تكييف المناهج الدراسية للصفوف غير المنتهية، التعليم العام، مدارس ثانوية كلية بغداد والمتميزين والتعليم المسرع، وذلك انسجاما مع طلبات المرحلة الحالية وانتشار فيروس كورونا. أي أن وزارة التربية وافقت على أنه تكيف المناهج وتقلصهن للمراحل غير منتهية اللي هم الأول، يعني باعتبار الرابع ابتدائي، خامس ابتدائي، وكذلك أول متوسط وثاني متوسط، وكذلك رابع إعدادي وخامس إعدادي وإلى آخره. جميع طالب بالمراحل الغير المنتهية فراح يقلصون إلى المناهج والتكييف. والوزارة رسميا نشرت التقليصات والحذوفات وكل شيء نشرته بشكل رسمي. طبعا مثل ما جاي تشوفون، هذن مثلا الرابع والخامس الاعدادي هذن امامكم. طبعا هنا أنا اكيد حتطلع عندكم مو واضحه، فانا هسه راح انشرها بقناه التليجرام عبارة عن ملفات، يعني كل مرحلة راح اسوي لها على شكل ملف وانشرها بقناه التليجرام. رابط قناة التليجرام تلقونه بالوصف وباول تعليق، تقدرون تدخلون له وتشوفونه، لان هي اصلا تلقائيا هنا ما يطلع عندكم واضح الفيديو الا انه تعلون دقه الفيديو او تنزلونه او فد شيء. لكن اذا عندكم مو واضحة فمثل ما قلت لكم انه راح تلقون الرابط مال قناة التليجرام بالوصف وباول تعليق، فتدخلون عليها وتشوفون التقليصات والحذوفات مالاتكم لكل مرحلة اللي هن المراحل الغير منتهية. ومثل ما جاي تشوفون، مثلا هذا الملف بالرابع والخامس الاعدادي. كذلك هاي انه المرحلة الاعدادية الفرع الادبي، همات المراحل الغير منتهية المرحلة الاعدادية اللي هم الرابع والخامس الاعدادي الفرع الادبي. ومثل ما قلت لكم ارجع واكرر انه خاف تطلع عندكم مو واضحة فتلقون هذين الملفات بقناه التليجرام، راح انشرهم بقناه التليجرام اللي هي رابط قناة التليجرام راح تلقونه بالوصف وباول تعليق. كذلك هاي الصفوف الغير منتهية المتوسطة، يعني الأول متوسط والثاني المتوسط. ومثل ما قلت لكم انه العدة الفيديو مو واضح، فلين تلقائيا نطلع عده مو واضح، فراح يلقى هذين الملفات كلهن لجميع مرحلة اللي من مراحل غير منتهية راح يلقيهن. ان شاء الله راح انشرهن بعد شوي بالقناتنا التليجرام اللي راح تلقونها بالوصف وباول تعليق. وكذلك هاي المرحلة الابتدائية. طبعا اتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وراح تلقون هذين الملفات كلهن مال جميع المراحل غير منتهية، سواء كانت ابتدائية او متوسطه او اعدادية او متميزين او مسرع او غيرها، كلهن هذين راح اسويهن بعد شوي على شكل ملفات وانشرهم بقناه التليجرام على مود تطلع عندكم واضحات. واخيرا لا تنسون like للفيديو وشاركوا القناة وفعلوا زر الجرس على مود يوصلكم جديد الاخبار العاجلة والمهمه اول باول. وقناة التليجرام راح تلقونها رابطها بالوصف باول تعليق، ادخلوا لها وكل شيء راح احنا نشرح لكم ونوضحها لكم. لا تنسون ال like والاشتراك.